خلى العيد بعيدين. مروا علي وفاتوا واحد بلاخر، اثنين الحبايب يا غايب طل. اثنين الحبايب يا غايب، شايل ورد بيدي وهنيت الكل، شايل ورد بيدي وهنيت الكل. لك وين الدنيا مغربتك لو اعرف وين عيد وحب. اسمع لغة الحبايب اشكال الوان، امس ودلع وخلان ودلع الخلان. الوردة بيض بيدي صارت رمان، الوردة البيض بيدي صارت رمان. وين الدنيا مغربتك لو اعرف وين حب هاي الليلة الناس معيدين، لو انت وياي الليلة العيد بعيدين. الله الله الله، من اجمل الاغاني اللي غناها القيصر. انا كلش احب هذه الاغنية، ودائما احنا العراقيين بصورة عامة نختار هذه الاغنية بكل مناسباتنا خاصة الاعياد. أكيد. أول شيء بالضبط نرحب بيك أكيد لبيب، اليوم نورنا عازف البيانو المبدع، نورت قناة زاكروس واستوديو قناة زاكروس، ونورت عيدنا بوسط عائلتنا الثانية. أكيد. أهلا وسهلا، وكل عام وأنت بألف خير. وأنت بألف خير. لبيب ومصطفى، هاي الأغنية منو حابين تهدوها؟ أكيد الخاص. الخاص مصطفى لحبيبتي وأنا الأهل. أكيد أنا أهلي. ما عندك حبيبة لبيب؟ موضوع معقد على قولة الفيس. علامة الرفع وصفا. هو شو جوانا سابقا همين سألناه، أنا يعتبر نفس هذا السؤال. يعني بعدك ما حاب لو حاب لو شنو؟ لا، هي كل حلقة راح أهدي واحدة من حبيباتي. الشاقة الشاقة طبعا. زين، شلون راح تقضون أنتم كفنانين وبهذا المجال الفني، شلون راح تقضون العيد؟ طبعا احنا اليوم اول يوم العيد، هو لو باكر يعني واللي بعده هو اول يوم معروف يعني عائلة، ثاني نعم. يوم كله شغل، ثالث يوم شغل، يعني هو هاي مالتنا الشغل كله يعني راح يصير ومحضرين طبعا اعمال قبل مستقضيها وراح ننزلها ان شاء الله بالعيد. بعد العيد لو بالعيد؟ بالعيد ان شاء الله. لكم كل التوفيق. رغد شو تقولين؟ والله ما مبين على لبيب عنده حبيبه كل حلقة. لا انه بكل حلقة، لا انه بكل حلقة، يعني احنا راح نضطر انه نجيبك كل يومين حتى نحرق الجو عليك. بالضبط يا مكثرها، الله يزيد ويبارك. زين لبيب ومصطفى شنو مجهزيننا وشنو راح تسمعونا بعد؟ يلا سوي الحمزة شيء اليوم عيد رجاء، يعني اطربونا احتفالا. يلا سوي الحمزة. ارجع شوية ارد اشتكي لك على الحصل بيه، عايش بدونك حالة نوعية، الدنيا حلوة وادري بيها اني من رحت شو خربت الدنيا. دمار دنيا من دونك حبيبي دمار دمار، كوني كله بلا ضحكته دمار دمار، دنيا من دونك حبيبي دمار دمار، كوني كله بلا ضحكته دمار. ليش مو أنا الوفي وابو قلب العاطفي، كل شي سويت لك السهولة يختفي. ليش مو أنا الوفي وابو قلب العاطفي، كل شي سويت لك السهولة يختفي. دمار. على مايك من رحيت لا غدرتك لا خنيت، كل شي حسبته حبيبي نفترق ما حسبت. على مايك من رحيت لا غدرتك لا خنيت، كل شي حسبته حبيبي نفترق ما حسبت. حرام تحس بيه لما نفز محتاج حنية، لو صايراني قصة منسية والله وقت ما تريد تسمعني، قبل السلام تقول لي ها هي. حرام ما استاهل هذا كله، حرام حرام دمعي يومية تنزله، حرام. الله، شكرا لكم. بس ليش اختارت هاي الاغنية يا زهراء؟ شنو هاي؟ يعني انا لا انا عيوني غرغرت، انا والله يعني ما بيها شيء، بس يعني دا اشعر بالخيانة. يعني تريدون نعطيكم غير جو؟ power. لا هي قوة الاحساس اثرت على الاغنية. حلوة بالضبط، اثرت على الاغنية فلذلك طلعت حزينة اكثر. انا ما مخيونه وهسه احس نفسي انه انا مخيونه حرفيا مخيونه بالضبط. زين مصطفى، لا تنسى انه احنا دائما يعني مبتهجين ومبتسمين، خاصة اليوم بما انه عيد. انا اشوفكم وايد مبتهجين فقلت لازم شوي نبكيهم، لازم نكسر ونداوي. الله يخليك سعيد، يعني انت تبكين. يلا خليك سعيد ومبتهج. يلا خلينا نكسر. وحتى تحياتنا لحمزة المحمداوي، الاغنية جدا رائعة وبصراحة يعني هي كلش تحسس بالقهر، فغير ال mood اليوم. يلا تمام. فالت مو صحيح يا رغد؟ ثامر اكيد يا شهله، مثل ما تعرف انه احنا دائما بالاعياد لازم نشغل اغاني عيد، مال العيد وفرح، اغاني العيد بالضبط. شنو تحبين تسمعين اي مطرب؟ الصراحة ما عندي مطرب محدد، بس اسمع الاغنية اللي احبها، يعني خلاص انه انا حبيت هاي الاغنية ما اعتمد على المطرب، فلذلك انه احنا مثل ما يقولون انه كل اغنية والها مكانها. ثامر انا يوم غنيت والها جوها. انا يوم غنيت لك بالتليفون ما اتذكر. تامر اليوم غنيت لك بالتليفون وكنت اعيط في البيت دا اغني. اي صح اي. شفت صوتي؟ بس هي الاغنية مو مال عيد يعني. شفت صوتي؟ اهم شيء غنت لك هي. لا هي كانت تغني من كل قلبها يعني، فالاغنيه طلعت حلوة وصوتها حلو. تمام. يلا يا مصطفى. اي احبك لحد ما يعجز كلامي، وتبقى حبيبي وروحي وغرامي. أحبك لحد ما يعجز كلامي، وتبقى حبيبي وروحي وغرامي. صدق. صدقني عنك ما يفرقني شي بالكون، انت النفس العايش بيه تركه شلون، انا وعدتك اظل وياك ومهما يكون، كل الدنيا تهون وانت بد ما تهون، قدام اسمك شطبت الاسامي، احبك لحد ما يعجز كلامي، حبي حقيقي وجودك سعادة، كل لحظة يمك أحبك زيادة، لما نحضنك ما أكون بواعي، ولا أدري شو اسمي ولا يهمني وضعي. بتشناهم موضوعي بعد خلاص، يعني حرفيا اني سكتت. لا انا اريد اساله سؤال، اقول لك خاله ساجدة وين؟ دولة وينهم دولة؟ لا دولة ما اصلهم، الله يخليك. انا جوي يختلف كلش. عاشت ايدك. مصطفى، من تحبه كل يوم يتجدد حبه عندك؟ يتجدد حبه كل يوم؟ الاهل يعني بالمرتبة الاولى، يعني غنيتها من كل قلبك. يعني ولو يعني نرجع على شهله قبل ما نجي اليوم كنا انا وياها باتصال، فقبل ما تسد الخط غنت، بس غنت من كل قلبها. okay هي يعني مو ما نقول انه صوتها ما حلو او حلو، بس حسيت الاغنية بها احساس، يعني مغنيتها على موضوع ببالها، يعني على شيء عايشته يعني حسيتها شيء حاسته تغني. بالاضافة الى هي الاغنية تشلبت بحلقي لحد ما وصلت للقناة مال علي صابر. هي اي كنت تغنيها، نسيت. ذكريني علي صابر، تحياتنا له اكيد. يعني مال عافية، عاشت ايدك، سواها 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 دمروها انا غنيت سواها. اي فغنتها من كل قلبها. بس كنت داعيط في ارجاء البيت، يعني هيك وبكل صوت عالي، يعني ومقتنعه انه انا صوتي حلو يعني. زين من هذا سواها؟ كنت تبي تتباهين. شوف تامر، اني الاغاني يعني اغنيها او هي فجاة تجي ببالي هيك، مثلا اقعد من النوم زوزه واحد يشالب بباله فد اغنية معينة، ما ادري ليش. ممكن لو تيك توك، يمكن على قد ما نقلب بالتيك توك والانستغرام نسمع اغنية او نشوف فيديو فتبقى معلقه يعني وتعيشين شعورها. ماكو واحد سواها كنت تبي تتباهين؟ والله سواها. الله لا يوفقه. طيب تمام يا مصطفى، انت اكو شخص تحبه يوميا، حبه اكيد طبعا يزيد بقلبك له؟ طبعا اكيد والدتي، يعني لها تحياتي. لا غير العائلة، سامعيها هاي غير الاهل، يعني اكيد اكو كل واحد عنده شخص يحبه. ممكن لا مو ممكن. تامر احنا راح نزوجهم، صار سنة تقريبا نقول مصطفى عنده حبيبه وخلاص والامور طيبة. لا هو زين ليش ما يعترف يعني؟ ليش ما يعترف؟ بدي اقول لك يخاف على فانزاته. حلو. لا ما في حاجة، يعني انا اشوف هذا الشيء خاص بحياتي، صح، عشان يكون بالضبط. يعني انه اكو سرية بهذا الموضوع دائما، يعني مو كل شيء لازم ينعرف، تكون خاصة بك. ما اعتقد اللي يحب احد يضمه اليه وما يقول انه انا احبه كذا. لا بنات، مو انا ليش سالت هذا السؤال لمصطفى؟ اغلب الاغاني الرومانسية وعن الحب يغنيها بكل احساس. لا تنسى هو صاحب احساس، اصلا لازم يوصل لنا هذا الاحساس. احنا كمتلقي لازم نستمتع. يعني هسه تقول هو ما يحب، لو يحب لو لا سواء. شوف هسه احنا كليتنا اليوم لما نسمع اغنية يعني نحس بيها. ليش؟ لانه هذا المطرب او الفنان اللي يؤدي هذا الاغنية هو صاحب احساس مرهف. ياما وياما فنانين ما عندهم طبقه صوت عالية، لكن عندهم احساس يعني يخليك تسمع اغانيهم ومستحيل تنساها. شوف حتى اطفالي يرددون الاغاني صحيح ويغنوها باحساس. انت جبتيها على المواقف، يعني اليوم كان شهله عندها موقف؟ شوف شنو الحالة اللي تشارك مصطفى اليوم بالغناء. لا مو لا خلي شهله يمي. بالضبط خلي مصطفى. انا هسه منتبه على شيء واحد، انه زهراء ما شاء الله يعني عندها معلومات كلش حلوة عن الموسيقى، كلش يعني لا طبقات عالية واحساس. شوف احنا اليوم اذا نشترك اني ومصطفى بموضوعي. فهاي مشكلة. فانت خليك اليوم بالعيد واني لابسه احمر وخليك يعني هو انا وسواها. الموضوع، فيعني دائما عيد الحب الفالنتاين مرتبط بالرجل. بالضبط. فرد شيء على الاحمر. على الاحمر. يلا لابسه احمر يا العروسة. جمال مسويه هوسه. خلينا نسوي لها بالبداية هيك شوية من سواها نفس. يلا ايه سواها الجنت بيت باها دمر روحي ذاها يا عيوني بجاها حتى الله ما يرضاها حتى الله ما يرضاها عاشت ايدك عالجريح كلش قوي خلى قلبي ينجوي هاي عود انت الوفي حبيبي وما حد يعوض مكانه تدري مفتقد جدا حنانه اني ردك انت تمسح دمعتي ما ردت عالم ما تسوى قلبي حال وقدر ما قدر ينسى للأسف وفراقك أقوى قلبك شلون انطاك هيك اتعب بلياك معقول عشت وياك بلا وهام بلا وهام بلا وهام تدري كل ليلة ورا فراقك عشتها لو تشوف البيت رجع خايف وظلت أحرك الميل بيدي حتى تمشي الساعة أسرع أوقف إذا مسموح علمنا عيش وروح وشلون ويل جروح إذا تزيد تريد الصدوق تعبان من فترة ما فرحان أي شي عدا النسيان ما أريد من الكذب مليت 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 ومن جرحي ذليت روح وحط الله وياك كنت تروح ما ترجع اكو رب ياخذ الحوبه كل ما انخان محبوبه شنو انت وما اقدر انساك بعدك روحي تتوجع محبتك حيل معيوبه كل ما يعرف عيوبه مني الكذب مليت من جرحي ذليت أبد وياي ما وافيت تطعن بالظهر ظليت ماخذ راحتك ومشيت. عندي الراحة مسلوبة ورباك اقدر بلياك. اسمع يلي ما تسمع، اسمع يلي ما تسمع. آخ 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 آخ. مالك ما وفيت الزايد الزايد، لبيت التعب بالشاط بالشاط. شمالك ما وفيت الزاد، ذبيت التعب بالشاط، بسرعة انكرت معروفي يا من شال انك جتوفي. يا ريت بيك بس ما فاد، اعدل بيك بس ما فاد، ما تتعدل مخربط، صار من نظم خوفي. ايوه آخ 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 آخ. شمالك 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 ما وفيت الزاد الزاد، دبيت التعب بالشاط. شمالك ما وفيت الزاد، ذبيت التعب بالشاط، بسرعة انذكرت معروفي يا من شال انك جتوفي. يا ريت بيك بس ما فاد، ما تتعدل مخربط، صار من نظم خوفي. عرفتك بشر ما توفي، عشقتك عشق مجنون، شوفه بقلبه مو العيون، ما هم بحكي اللي يحجون، حبك عنده يسوى الكل، ذل نفسه وتعرف شلون، قلب الذلة مو ثوبه وربك اقدر بلياك. اسمع يلي ما تسمع، اسمع يلي ما تسمع. الله عليك يا مصطفى ويا لبيب. رقص اسجل. لا والله ابدعتوا صراحة. اريد اسالكم على هذا سر التوافق بينك وبين لبيب، يعني شلون يصير؟ يعني هذا صار بدون ما ندري. هو اللي اعرفه انه يعني اغلب الفنانين اكو كيمياء بيناتهم، اكو كيمياء، وثانيا اكو تدريبات قبل ما اكو احتفالية او جلسه او فد شيء. هاي الشغلة ما اشوفه انه انتم ما شاء الله عليكم يعني direct اجيتوا، اكيد بلا سابق انذار. بالضبط. يعني اكو ماكو قاعدة مسبقة او صح. تكنيك بالاغاني او اختيار، يعني انت جاي اشوفك تختار الاغنية راسا هو يعزف. اي لا هو فاهمني وانا فاهمه، يعني حياتنا ما سوينا بروفا ابد. يعني هو اول ما تعرفت عليه اللبيب بمطعم، هو سوينا نعم مال كريسمس بوقتها الحفلة، فحيينا حفلة كاملة وانا ما اعرف لبيب ولبيب ما يعرفني، وكملنا الحفلة تقريبا. يعني من اول يوم اكو هذا التوافق. ايه يعني تقريبا، وحتى الناس قالوا كملوا ويانا، ظلينا تقريبا ساعتين مو لبيب، ساعتين ورا الوقت. هذا الشيء يدل على شنو اليوم؟ هل انه اكو انت شلون نقول تكنك ويا كل العازفين او ويا كل الالات، اضافه لذلك انه نقول اكو احساس ايضا مشترك ما بيناتكم؟ اكو كيمياء. واني بالنسبة لي انت ويا لنفرض انه مو لبيب، ويا اي شخص ثاني ممكن تكنك ويا مو حسب، يعني لبيب يعني قديم كلش بهذا المجال وقلت لك هي كيمياء تصير. سبحان الله هي كيمياء تصير، يعني مو شغله انه انا افهم وهو يفهمني، لا. يعني مثال اذا واحد ما يعرف يعزف يعني عزفه مبتدئ، لا اكيد ما راح اكنك راح ياثر على طبعا. بس هو يعني ما شاء الله يعني لبيب، يعني مصطفى اذا مدى احمده، بس هو ما شاء الله متمكن من هالشيء. يعني داني لو اجيت غنيت هسه بمكانك لبيب راح يكنك وياي، اكو نكنه او قصدي اكو كيمياء بيناتنا. ممكن يعني ممكن ترى تامر يعني يغني بلا لا تامر اذا ما حب صوتك يمكن ما يسمعك. كلنا نعرف نغني. يلا بس بالبيت كلنا اصواتنا. يعني اذا تجرأنا على هذه الخطة انا متاكدة لبيب يشيل غراضه ويطلع منها. انت يعني انت شايف هاي الاغاني، يعني خلينا نفترض ليك الواوا بوس الواوا، هاي اذا غنيناها تفشل الاغنية، فتتخيل كمية الإحساس اللي إحنا نقدر نوصله للمشاهدين والمستمعين. كل من ومهنته، كل من على كلام زهراء قالت إذا يعني غنيت ويا لبيب فلبيب يشيل غراضه وينهزم، اكو هاي بيرق عراضه واللي شو اسمه يشيل غراضه هيك اكو. هو غنى هاي حتى وياها بيرق عراضه، حتى وياها نشيلنا كلنا. رغد صوتك حلو؟ ابد ابد. لا انا انطيك النهائية يعني ابد نفي. احنا ناس واقعيين baby. لا هو الكل يحب يغني والكل يحب الاغاني، بس انا احب صوتي، بس الاصوات ما حلوة، فكل من وشغلته. احنا ما نقدر نتطفل على مصطفى ونغني بمكان ابد. اي بالضبط. صوت مصطفى الله يحفظه كلش حلو، يا رب دائما نشوفك ان شاء الله نجم كلمة. طيب أغنية ختامية وأغنية رائعة نريد من عندكم مثل ما قدمتوا، ولكن هالمرة راح تكون أقوى أكيد. إحنا وياكم متفاعلين قلبا وقالبا. يلا صوت. الله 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 يا جمالك دلل علي وانا احب دلالك، الله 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 يا وصالك من غبت عني قلبي حن وجالك، الله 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 يا جمالك دلل علي وانا احب دلالك، الله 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 يا وصالك من غبت عني قلبي قلبي قلبي. يلا اسمعكم غنوا وياي. حسن طولك يا حي عيونك خوفي عليك الناس يحسدونك، خليك يمي وما ظن بدونك تكمل فرحتي والفرح وصالك، الله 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 يا جمالك دلل علي وانا احب دلالك، الله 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 يا وصالك من غبت عني قلبي قلبي قلبي. الله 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 يا جمالك دلل علي وانا احب دلالك، الله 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 يا وصالك من غبت عني قلبي قلبي قلبي. سحرك عيونك والوجه نوراني، سبحان حسنك والحسن رباني، عيونك والوجه نوراني. ابدعتوا يا مصطفى ويا لبيب، وطبعا مبدعين، ونتمنى لكم النجاح والابداع، وان شاء الله نشوفكم نجوم عربيين عالميين مو بس عراقيين. شكرا يا وكل عام وانتم بخير مرة ثانية، وينعاد عليكم بالف خير ان شاء الله، يا رب ينعاد عليكم بالصحة والعافية والسلامة وعلى عوائلكم الكريمة. واكيد شكرا مرة ثانية يا لبيب، نورتنا اليوم في اول ايام عيد الفطر المبارك، ينعاد عليك وعلى عائلتك بالصحة والسلامة والعافية. شكرا لك، واكيد مرة اخرى اعايدكم واقول لكم كل عام وانتم بخير، وينعاد عليكم بالصحة والسلامة والعافية وتحقيق كل الاماني. الاماني اللي ما تحققت بالعام الماضي تتحقق من اليوم من اول عيد الفطر المبارك، واكيد الصحة والسلامة لكل عوائلكم. أكيد. واكيد لهنا تنتهي رحلتنا ويا نسمات زاكروس، وتنتظرونا باكر على نفس راس الساعة بفقرات عديدة ومنوعه وتغطيات العيد مستمرة، ويا ربي عيد فطر مبارك عليكم وينعاد عليكم بالصحة والسلامة والعافية. أكيد يا ثامر، كل عام وأنتم بخير مرة ثانية، يا رب نشوفكم بأحسن حال، من فرح لفرح ننتقل يا ربي، وإن شاء الله تكون كل أيامكم عيد، وكل عام وأنتم بألف خير يا ربي، وكل عام وكادر قناة زاغروس بألف خير. كل عام وأنتم بخير مرة ثانية، كل عام وأنتم بخير مشاهدينا الكرام، يا ربي كل أيامكم عيد، يا ربي كل أيامكم تكون بها عافية ورزق وأيام حلوة تشبه قلوبكم وبصفاء قلوبكم أكيد. كل عام وأنت بخير زهراء، يا ربي دائما تكوني سعيدة ومبتهجة مثل اليوم. إن شاء الله يا ربي السعادة لقلبكم دائما، وشكرا لكم مشاهدينا، انتظرونا غدا بحلقة جديدة وتغطية خاصة للعيد في نسمات زاكروس. إلى اللقاء.